الخلقة بحسن فائق وجمال رائق، فظهر منها الورع والعفاف مع توفر جميع الدواعي. قالت: إني أستجير بالرحمن منك أن تنالني بسوء إن كنت تقيا. فقال لها الملك: إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما من غير أب، علامة للناس تدل على قدرة الله تعالى. فأثنى الله عليها بقوله: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. وتصور حال الصديقة مريم ووقع الأمر عليها حين تصبح حاملا بلا زوج ولا مساس من رجل، حتى اضطرتها شدة الحال إلى تمني الموت. قالت: يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. إن تمنيها الموت عند الفتنة كان من جهة الدين، وهو أمر مباح، إذ خافت أن يظن بها الشر وتعير ولا تصدق في خبرها. وما ورد من النهي عن تمني الموت إنما هو لضر نزل بالبدن. وفي أوج المواقف العصيبة والمحن يأتي الفرج ويمتد اللطف. قال الله: